السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الميت يطارد الحي في المنام لابن سيرين. بتشير رؤية مطاردة الميت للحي على التشتت والشعور بالضياع والصراعات النفسية وعدم القدرة الرائي على أن يقوم بإنجاز أي شيء، وبيدل على شعور الرائي بالوهن أو إن لا حيلة له. كما بتدل هذه الرؤية على أن الميت يريد أن يقوم الحي بتقويم سلوكه ويطهره من الذنوب والآثام التي يقع فيها، ويحاول أن يرشده إلى الطريق الحق والصواب. تفسير حلم الميت نائم على السرير في المنام. بتدل رؤية الميت نائم على السرير في المنام وكان هذا السرير بحالة جيدة على الشعور بالهناء والراحة. وبتدل أيضا إن الميت كان يقوم بالأعمال الصالحة في حياته، وبتعد هذه الرؤية بشارة بحسن الختام. أما رؤية ميت نائم على السرير ومقيد بالأغلال أو عاجز عن الحركة بتدل إنه يريد من الرائي سداد دينه الذي تركه وراءه. أما إذا رأى الشخص ميت قريب له نائم على السرير فربما بيدل على افتقاده واشتياقه له. أما رؤية النوم بجانب ميت مجهول بيدل على السفر خارج البلاد. تفسير حلم الميت صامت في المنام. بتدل الرؤية إن الميت صامت في المنام على سعة الرزق والخير الوفير للرائي. رؤية امرأة ميتة صامتة في المنام ولا تتحدث دليل على قدوم خير للرائي في القريب العاجل. أما تفسير حلم الميت ينظر إلى الحي في المنام، بتدل رؤية الميت ينظر إلى الحي على مدى اشتياق الرائي لهذا الميت ورغبته في رؤيته مجددا. تفسير حلم المشي وراء الميت في المنام. بتدل رؤية المشي وراء الميت في المنام على المعاناة الشديدة التي يشعر بها الرائي في الفترة الحالية من حياته. أما رؤية المشي وراء ميت في الليل فربما بتنذر بموت الرائي والله أعلم، أو بتنذر بمرض أو مشكلة وعليه التوبة إلى الله والاستغفار. أما بالنسبة لتفسير حلم الهروب من الميت في المنام، بتدل رؤية الهروب من الميت في المنام على رفضه لنصيحة الآخرين وسماع صوت نفسه فقط والانصياع وراءها. بتدل رؤية الهروب بشكل عام على النجاة من مكيدة مدبرة للرائي، لكنه يتخطاها بفضل الله ويصل إلى بر الأمان. رؤية الهروب من شخص متوفي في المنام بتدل على هروب الرائي من سر خطير في حياته. إذا كانت الرائية امرأة متزوجة ورأت إنها تهرب من ميت في المنام فبيدل ذلك على إنها لا تشعر بالسعادة الزوجية والله أعلم. تفسير حلم الميت يجري ورائي في المنام. الرؤية هنا ميت يجري ورائي على حدوث شيء سيء للرائي كالإصابة بمرض أو فشل في نجاح في أمر ما في حياة الرائي أو الموت. وكما بتدل هذه الرؤية على الخسائر المادية أو المعنوية التي قد يتعرض لها الرائي، لذلك بتعتبر رؤية ميت يجري ورائي في المنام من الرؤى الغير محمودة بشكل عام. تفسير حلم رجل ميت يلاحقني في المنام. بتدل رؤية رجل ميت يلاحقني في المنام على إن هذا الشخص يريد منك الدعاء له والتصدق عليه وقراءة القرآن له. رؤية رجل ميت يلاحقني ويريد إيذائي في المنام دليل على إن الرائي قد يتعرض في الفترة المقبلة من حياته لأمور غير جيدة أو أحداث سيئة والله أعلم. دي كانت حلقتنا النهاردة، أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.